السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي متابعين قناة هواية تربية طيور الزينة. أهلا بحضراتكم. أتمنى يكون الجميع بخير إن شاء الله. إن شاء الله النهاردة نتكلم عن شوية معلومات مهمة في بداية الموسم الجديد، ونتكلم في شوية حاجات بتخص الإنتاج، وبتخص مثلا زيادة الربح من تربية العصافير. برضه ما احنا في ناس بتدور على إن هي لازم تكسب، بتحب المكسب مثلا على الأقل إن هي تجيب مصاريفها على العصافير. ان شاء الله نتكلم عن حاجات كتيرة في الفيديو ده، ويا ريت ما تفوتش ولا لحظة في الفيديو، بحيث ما كل ان شاء الله كل كلمة فيها معلومة بإذن الله. واتمنى من حضراتكم اللي ما اشتركش في القناة ينزل يشترك ويفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد، وما تبخلش علينا باللايك. ان شاء الله نتكلم عن حاجات كتيرة في الفيديو. اهلا بحضراتكم من جديد يا جماعة. ان شاء الله النهاردة هنتكلم عن، زي ما قلت لحضراتكم، هنتكلم عن معلومات كتيرة تخص الربح من الهواية. طبعا هي قبل أي شيء هو موضوع التربية دي بتكون هواية، بس مفيش مانع إن حضرتك تكسب برضو من هوايتك، وإن أنت بتكبر مشروعك. قبل ما تكون هواية، برضو الواحد بيتمنى إن هو يشوف عائد برضو مادي منها، وإزاي إن أنت تطور من تربيتك. وأهم أهم الحاجات اللي أنت بتعملها بحيث إن أنت تزود إنتاجك، وبالتالي طبعا بتزود مكسب من العصافير من التربية. هنتكلم طبعا أول شيء عن زيادة الإنتاج. زي ما قلت لحضراتكم قبل كده يا جماعة، موضوع الإنتاج ده بيعتمد على اهتمامك بعصافيرك والنظافة والتغذية، زي ما قلت لحضراتكم قبل كده، والفيتامينات. أهلت أنت عصافيرك لموسم إنتاج كويس، طبعا بالتالي عصافيرك هتنتج معاك إنتاج معقول وكويس ويناسب التغذية اللي أنت قدمتها. بالنسبة للتغذية اللي أنا قلت لحضراتكم عليها، اللي هو البيض بالبقسماط طبعا، والتنوع في التغذية، كل الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها قبل كده، اللي يا ريت اللي ما شافش الفيديوهات دي يرجع يشوفها. ازاي تهتم بعصافيرك وتأهلهم لموسم الإنتاج الجديد. طبعا بعد كده هنتكلم عن ازاي ان انت تطور من هوايتك، بحيث ان انت يرجع لك عائد مادي يساعدك في ان انت تصرف على عصافيرك. برضو طبعا انت بتجيب فيتامينات ومكملات غذائية ومصاريف على التغذية. طبعا كل ده انت محتاج حاجة تساعد معاك في مصاريفك دي. هنتكلم ان شاء الله عن الحاجات اللي هي ممكن تساعدك في ان انت تزود مكسبك من العصافير. طبعا اول شيء في الانتاج هو ان انت مثلا لو حضرتك خلاص انت مثلا ربيت او دخلت في مرحلة تربية بالك مثلا سنة او موسم او اتنين، كده يعتبر مثلا حضرتك خلاص فهمت وعرفت عصافيرك بتحتاج ايه التغذية المناسبة ليهم. امتى العصفور بيكون تعبان، امتى العصفور بيبيض، امتى العصفور بيفقس. فهمت كل حاجة مثلا عن العصافير، او مش كل حاجة يعني، فهمت الاساسيات. بتبدأ ان انت تحاول تطور من نفسك بقى. بتطور من نفسك ازاي؟ بتبدأ تجيب مثلا، يعني انت اول ما بدأت طبعا بدأت بالعصفور البادج الاسترالي العادي. طبعا ده ارخص عصفور واسهل عصفور في التربية. فهمت كل حاجة منه واتدربت عليه. خلاص خدت كورس التدريب بتاعك. بتبدأ ان انت مثلا في انواع اعلى شوية، مثلا بتجيب جوز فلل، جوزين فلل، على حسب بقى طبعا على حسب ميزانيتك. اول شيء بتجيب جوز فلل، جوز ريمبو، على حسب بقى الميزانية وحسب ما انت تقدر ان انت تشتغل. ممكن تخش على الكوكتيل برضه. طبعا كل ده بيبقى على حسب الميزانية بتاع حضرتك.
طبعا انا بكلمك الوقت عن ان انت بتطور في مستوى العصافير اللي موجودة عندك اللي انت هتبدأ تنتج بيها. طبعا وخصوصا ان احنا داخلين بقى على موسم الانتاج، ويعتبر بدأنا اصلا في موسم الانتاج زي ما حضراتكم شايفين. معظم العصافير بدأت ان شاء الله بدأت تنتج وتبيض اهوتي، وداخلين على مرحلة التفريخ. طبعا انت الاول ما بدأت تربي مثلا الاسترالي، بيطلع لك مثلا في العش في معدل مثلا يتراوح من 3 إلى 7 8 فروخ. طبعا لو جيت تحسب هتلاقي الفرخ مثلا بيعمل له في حدود 25 جنيه، على حسب السوق، على حسب صحة العصفور وحجم العصفور والمستوى وحسب التسويق طبعا. لو جيت تشوف بقى ان شاء الله مثلا في الانتاج الجديد مثلا مع عصافيرك اللي انت جايبها اغلى، وفي طبعا لغاية ما توصل للاسترالي، لغاية ما توصل للبادج الانجليزي. طبعا كل ده على حسب ميزانيتك زي ما قلت لحضرتك. طبعا الانتاج اللي هيطلع من تحت العصافير اللي هي اغلى اللي انت جبتها دي، يعني اللي انت هتبدأ بقى الموسم الجديد. طبعا سعر الفروخ اللي هتطلع طبعا اغلى من اغلى من الاسترال العادي. وطبعا هم بياكلوا نفس الحبوب ونفس التغذية اللي انت بتاكلها ونفس الفيتامينات. يعني نفس ما بتصرف على العصفور اللي هو ابو الفرخ ابو 20 جنيه ولا 25 او 30 بالكتير، زي ما بتصرف على الفرخ ده هتصرف على الفرخ اللي هو ابو 100 جنيه، على حسب بقى طبعا انت جبت مستوى سعره كام. وكل طبعا ما ترتفع في السعر في العصافير كل ما مكسبك ان شاء الله يكون ازيد طبعا. طبعا معاك من اول الريمبو او الفلل معاك لعند الانجليزي. طبعا كل حاجة ولها مستواها وكل حاجة ولها سعرها، وزي ما بتكلف على ده هتكلف على ده والفرق طبعا في المكسب. المكسب طبعا بيفرق معاك ويعوض معاك. فيا ريت يا جماعة كل واحد انت فهمت وعرفت ودرست في تربية الاسترالي وفهمت التربية نظامها ازاي، يا ريت تطور من نفسك بحيث ان انت يرجع لك عائد مادي من تربيتك دي. اهم حاجة ان انت المفروض تعملها، ما تفضلش في الاسترالي، ما تفضلش ان انت خلاص انت بدأت بالاسترالي تفضل عايش مع الاسترالي، لا حاول تطور من نفسك. حاول على اساس ان انت تعوض تعبك ومجهودك ومصروفك على عصافيرك. التعويض ده بيجي منين يا جماعة؟ بيجي من تطوير الهواية عندك. بتجيب مثلا روز، بتجيب فيشر، بتجيب كوكتيل. في طبعا كوكتيل رخيص وفي اغلى، في بيبدأ من الحبشي ومعاك اللاتيني ومعاك طبعا الفرنساوي لغاية الالبينو. الجزء الالبينو بيعملوا لهم من 2000 ل 2200، ده حاجة كويسة ما شاء الله. وطبعا وراها عائد مادي 10 على 10. فيا جماعة دي أهم الحاجات اللي بتأهلك للمكسب من الهواية. لو بتدور على هواية كويسة وبتدور على عائد مادي كويس ومش هتمشي ورا المعلومات وورا الشروط اللي أنا بكلم حضرتك عليها، هتلاقي فيه مكسب إن شاء الله كويس جدا. أتمنى يا جماعة اللي ما اشتركش في القناة ينزل يشترك ويفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد. وشكرا جدا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.